أهلاً بكم في قصر السيدة الكبيرة، وليس قصر آل كورهان. حلقة اليوم ستكون مليئة بالمفاجآت والصدمات التي ستغير مصير الجميع. أحداث مشحونة بالمشاعر، قرارات مصيرية، وأسرار تكشف للمرة الأولى. تابعوا للنهاية، لأن ما سيحدث سيقلب الأمور رأساً على عقب. أهم شيء وقبل أن أبدأ التحليل، لا تنسوا لايك على الفيديو واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. وشاركوني آراءكم في كومنتس، شكراً على دعمكم. نبدأ. المشهد الأول يأخذنا إلى المشفى، حيث تعيش العائلة لحظات صعبة بعد الهجوم العنيف. الجميع في حالة توتر شديد، وسونا تقاتل من أجل حياتها، بينما سيران تمر بحالة حرجة. الأجواء يملأها القلق والخوف، وكل شخص يتعامل مع الصدمة بطريقته الخاصة. أما عن أسماء في حالة انهيار بعد إصابة بناتها، ومن حزنها فقدت طفلها، صدمة لم تكن تتوقعها، والدموع لا تتوقف. الجميع يحاول تهدئتها، لكن الألم أكبر من أي كلمات. كاظم يشعر بالغضب العارم، لا يستطيع تقبل ما حدث، ويقرر أن يستغل الفرصة ليضغط على شيشيك وأولادها، مما يزيد الأمور تعقيداً. عابدين في مواجهة قاسية مع جولجون، حيث تتهمه بأنه المسؤول عما حدث لسونا وطفلهم. أما عن فريد، يعاني من هلاوس مرعبة في المستشفى، يرى أشياء غير حقيقية، ويتحدث مع نفسه. الهلاوس التي تهاجم فريد في الحلقات القادمة ستجعله يفقد السيطرة على نفسه بشكل كامل. هذه الهلاوس ستجعله يرى أشياء غير حقيقية، مما سيؤدي إلى تصرفات عنيفة وغير منطقية. كما رأينا في خياله، هو يرى نفسه وهو يقول لشيشيك تخلصي منها، لأنه يعتقد أنها سبب انهياره النفسي وتدمير العائلة. فريد سيشعر بأن شيشيك هي المسؤولة عن كل ما حدث له، وأن كل ما جرى من خسائر إلى الرهانات على القصر كان بسببها. لذلك قد يسعى لإيذائها بشكل متهور. السؤال الذي يطرح نفسه الآن: هل فريد سيواصل فقدان السيطرة على نفسه؟ وهل سيأخذ خطوة لا يمكن الرجوع عنها؟ خروج عائلة كورهان من القصر سيكون لحظة مفصلية في الأحداث، خاصة لأن هذا الحدث يحمل العديد من الدلالات والتوقعات المخبأة وراءه. هاليس كورهان الذي كان يتحكم بكل شيء داخل القصر سيغادر، ولكن ليس بمعنى أن الأمور ستستقر. رغم أن خروج هاليس يبدو كنوع من الانسحاب، إلا أنه في الحقيقة يخطط لأمر ما من وراء الكواليس. تركه القصر سيجعل شيشيك تشعر بأنها أصبحت في مأمن، لكنها في الواقع ستكون أكثر عرضة لهجمات هاليس القادمة. خطة هاليس لم تنتهي بعد. ربما يبتعد هاليس عن القصر مؤقتاً ليظهر خطة مدبرة ضد شيشيك، التي يعتقد أنها نجحت في البقاء، لكنه سيواصل استهدافها بطريقة أكثر دقة من بعيد. فهل سينجح، أم ستكون شيشيك أكثر استعداداً لملاقاته هذه المرة؟ عابدين في الحلقة القادمة، عابدين يجد نفسه في مواجهة مصيرية، حيث تتصاعد الاتهامات ضده بعد الحادثة الأخيرة. جولجون تواجهه بقوة، تتهمه بأنه السبب فيما حدث لسونا وطفلها، وتكشف أسراراً قد تدمره تماماً. يشعر بالضغط الشديد، لكنه لا يظهر ضعفه، بل يحاول الدفاع عن نفسه. في نفس الوقت ماضيه يطارده، وقراراته السابقة بدأت تعود لتقلب حياته رأساً على عقب. من المحتمل أن يكون لدى بعض الشخصيات جلسات علاج نفسي تكشف عن دواخلهم وصراعاتهم. فريد قد يتعرض لتأثير كبير في العلاج النفسي. من المتوقع أن يصل كل شخصية إلى نقطة تحول في حياتهم. سونا في الحلقة القادمة، سونا في وضع حرج جداً، حالتها الصحية متدهورة، والجميع في انتظار أي أمل لإنقاذها. لكنها تتعرض لصدمة كبيرة في نهاية الحلقة عندما تفقد طفلها وسط انهيار تام. هذه الخسارة ستترك أثراً عميقاً عليها، وقد تغير شخصيتها تماماً. كيف ستواجه هذه الفاجعة؟ وهل سيظل من حولها بجانبها، أم ستواجه الألم وحدها؟ الحلقة القادمة ستكون مليئة بالمشاعر القوية والتطورات الحاسمة التي ستغير مصير الشخصيات. سيران في الحلقة القادمة، سيران تعيش أصعب لحظاتها داخل المستشفى، فإصابتها ليست فقط جسدية، لكنها تواجه حرباً نفسية حقيقية. رغم آلامها وخوفها على سونا، إلا أنها تحاول التماسك، لكنها تجد نفسها محاطة بمشاعر متضاربة بين الحب، الخوف والحزن بعد فقدان اسم للطفل. وصدمتها عندما ترى فريد يتحدث مع نفسه ويهذي بهلاوس غريبة. تدرك لأول مرة أن حالته النفسية أسوأ مما كانت تتخيل.
رغم دعم فريد لها، إلا أن تصرفاته المتهورة تشعل الشكوك بداخلها، خاصة بعدما تبدأ في ملاحظة خططه الانتقامية وسط كل هذه الفوضى. سيران تشعر أنها تفقد السيطرة على حياة فريد، لكن المفاجأة الكبرى تأتي عندما تواجه حقيقة جديدة قد تغير مصير علاقتها بفريد بالكامل. إذا كنا بصدد الحديث عن اعتراف سونا لفريد، فستكون هذه اللحظة بمثابة مفاجأة غير متوقعة تقلب كل شيء رأساً على عقب. سونا ستفجر الحقيقة أمام فريد وتكشف له أن كل ما حدث بينهما لم يكن سوى قبلة عابرة، وأنه لم يكن هناك أي علاقة حقيقية أو مشاعر عميقة بينهما. هذه اللحظة ستكون بمثابة كشف عن حقيقة العلاقة بين سونا وفريد، وستعيد تسليط الضوء على الأبعاد الخفية التي كانت غائبة طوال الوقت. لكن هذا الاعتراف سيكون صدمة كبيرة، خاصة بالنسبة لفريد الذي كان يعتقد أن هناك شيئاً أعمق بكثير بينه وبين سونا. ولكن عندما تعترف سونا بكل هدوء أن ما جرى لم يكن سوى قبلة، ستجعل فريد يواجه لحظة حاسمة تغير نظرته بشكل كامل. هذا الاعتراف سيجعل فريد يعيد تقييم كل مشاعره وتجاربه السابقة، ويدرك أنه كان يسير في اتجاه غير صحيح. سيتعين عليه الآن أن يعيد ترتيب أولوياته ويحدد مكانة سيران في حياته. وفي تلك اللحظة الحاسمة سيجد فريد نفسه في موقف لا يحسد عليه، حيث سيقرر أنه لا يمكنه أبداً خيانة سيران التي كانت دائماً جزءاً من قلبه مهما كانت الظروف. الهلاوس تطارده والخوف يسيطر عليه، وكأنه يعيش في كابوس لا يستطيع الاستيقاظ منه. المستشفى لم تكن مجرد مكان للعلاج، بل أصبحت ساحة لصراعه الداخلي. اللحظة الصادمة، سيران تراه يتحدث مع نفسه، يصرخ فجأة وينظر حوله كأنه يرى أشخاصاً غير موجودين لأول مرة. تدرك أن فريد لم يعد فقط شخصاً غاضباً أو متهوراً، بل أصبح رجلاً تائهاً داخل عقله. في نفس الوقت رغبته في الانتقام تزداد. لا يستطيع تقبل ما حدث لسيران وسونا، لكنه يتصرف بدون تفكير، مما يجعله يخسر ثقة الجميع من حوله. هاليس آغا يتدخل بقوة، يحاول إعادته إلى رشده، لكن هل سيتمكن من السيطرة عليه؟ أم أن فريد وصل إلى نقطة لا عودة؟ المفاجأة الكبرى تحدث عندما يدخل في نوبة هلع شديدة تجعله ينطق بأسرار خطيرة أمام الجميع، لتكون هذه اللحظة بداية لانفجار الحقيقة. فريد في الحلقة القادمة ليس فقط عاشقاً محطماً، بل رجل يخوض معركة خطيرة مع نفسه. فهل سيتجاوزها أم أن السقوط أصبح مصيره؟ مساعدة سيران لفريد في الحلقات القادمة ستكون نقطة محورية في تطور شخصيتهم والعلاقة بينهما. بعد الهجوم الذي تعرض له فريد، سيران ستكون لها دور مؤثر في مساعدته، سواء على المستوى النفسي أو الجسدي. بعد تعرض فريد للإصابة ومعاناته النفسية، سيران ستشعر بأن مسؤوليتها تزداد تجاهه. ستصبح الداعم النفسي الأول له، خاصة مع الهواجس والضغوطات التي يعاني منها بسبب تصرفاته المتهورة. ستساعده في إعادة بناء ثقته بنفسه، ومن خلال حديثهما العميق قد يعترف لها بمشاعره، ويكون ذلك خطوة لتقوية العلاقة بينهما. سيران لن تكون مجرد داعمة، بل ستصبح مصدر أمل لفريد في الأوقات الصعبة. وكذا نكون وصلنا لنهاية حلقتنا النهاردة. الأحداث الجاية مشوقة جداً، والمفاجآت لسه ما خلصتش. إيه أكتر حاجة متحمسين تشوفوها في الحلقة الجاية؟ شاركوني رأيكم في التعليقات، ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. شكراً على دعمكم وتفاعلكم، وأشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.